كلشي هنا زرير بهاد les armoires هادو بحال ما هكا، كلشي هنا زرير بهاد les زوكار بحال ما هكا. ما عرفتش علاش، ولكن ما عندي ما ندير. ال client ملي كيشوف الخدمة ديالك في شي بلاصة واحدة اخرى، تيكون هو جا شاف واحد l'armoire عنده هنايا وشاف هاد الروينه هادي، تيقول لك خويا راه عندي واحد المشكل تاع انا، خصك تجي تقاد لي داك الشيء ودير ليا كيما درت للسيد صاحبي ولا هكا. هو الخدمة مزيانه باش كديرها متقونه، خدمة كتجيب لك خدمه، ولكن ملي كدير خدمة مهرسه بحال ما هكا دائما كتخليك نتايا مشوه، وكيبقى بنادم دائما كينعرف فيك. ملي كيشوف واحد داير خدمة واحدة اخرى، كيشوف واحد الصديق ديالو local ديالو كيفاش داير ومنظم وداك الشيء مخدوم و sécurisé، وكيجي هو كيشوف هذاك الشيء اللي درتي ليه نتايا بحال ما هكا وهذا الروينه وهذا العالم هذا، تيقول حشومه دا ليا فلوسي وما دار خدمة مزيانه. alors انا جيت اليوم ان شاء الله باش نشوف غادي هذا local هذا complètement. ان شاء الله غادي نحاولوا انني نردو au cal technique، يعني au cal la piscine ما خصوش يكون بحال هكا، ما يكونش بحال هاد الروينه هادي، خصو يكون مريقل. وبزاف ديال الفيلات اللي كنمشي ليهم تلقى ال local كيكونوا حالتهم مرونين. مثلا هنا هاد الروينه هادي وهاد السلوكه بحال هكا محطوطين، تيجي ال technicien اللي كيدير ال ménage في la piscine تيدخل بحال ما هنايا بيجي قاد البومبو ولا شي لعيبه، واحد الوقيته كيصدق ان الله يحضر السلامة كيضربوا الضو ولا شي حاجة ولا هبطتي لهنايا وضربك الدور، ما كاينش اللي غيسمعك حتى يديموا الامانة امانته. alors هنايا هاد الشيء هذا ما خصوش يبقى بحال ما هكا. انت مثلا دابا البوله ديال ال transport ديال la piscine، شوف محطوط، شوف les câbles كي دايرين، شنو واحد الحالة كيفاش راه داير هنايا. راه ما يمكنش هاد الشيء عشوائي. لا، ماشي هادي هي الخدمه، ماشي هكا خصها تكون الخدمه، راه ماشي هكا خصها تكون الخدمه. راك معلم، انت معلم، شعلتي لنا، خدمتي لنا البومبا، درتي لنا الضومات، داكشي خدام مزيان، ولكن الخدمة ديالك ما كاملاش. ملي كتجي بحال هكا ما كتبقاش معلم. ها انت بغينا دابا نشونجيوها contacteur ملي غندوزو ليه، راه ما نقدرش انا نبقى نديباني. انا بعدا ديك اللعبة باش نبقى نديباني بحال ما هكا وما نقدرش. تجي تقول لي عندي مشكل هنايا، قاد لي راه هاد البومبا ما خداماش ولا changer لي contacteur، غنجي نلقى هاد الروينه هادي نقول لك اخويا واش غتعاود هاد الشيء؟ ما غتعاودوش، انا راه ما نخدمش، ما غاديش نقدر نبقى هنا قلال. صافي نحيد امو نعاودو في البلاصه، ما عنديش مشكل، واخا ما تخلصنيش، هذا ما كان. المهم الفيديو راه بان ليا طويل بزاف، وهذا الشيء اللي بغيت نوصل انايا. وان شاء الله انا جيت يلاه كنشوف دابا les détails ديال هذا ال local هذا، ملي غادي نسالي ان شاء الله غنبارطاجيه معكم. هذا ما كان، السلام عليكم.